الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف تلك آيات الكتاب المبين. عربيا لعلكم نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا قال يا بني لا تقصص رؤياك
على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله